السلام عليكم. أحب أعرفكم على القفل الذكي سمارت لوك، أحد المكونات الرئيسية للسمارت هوم أو البيت الذكي. نبدأ مثلا، هذا المفتاح القفل الذكي سمارت لوك تقدر تفتحه من خلال بصمتك، من خلال الرقم السري، من خلال التطبيق، من خلال كذلك الرقم السري المؤقت. في ميزات كثيرة، أو ريموت عن بعد وأنت خارج البيت تقدر تفتحه قبل لا توصل أو قبل لا تجي، أو تفتحه لشخص معين، ضيف أو أحد من الأقارب أو من العائلة. مثلا نبدأ بفتح القفل بالبصمة. مثلا هذه البصمة، لا عشان ما حطيت البصمة تمام، هو دقيق جدا. تفك لوك انلوك، لاحظوا كيف شيء جميل حقيقة. وكذلك أحب أقول لكم تقدروا تفتحونه ببطاقة. إذا عندك بطاقة ممغنطة تقدر تضيفها هنا ويتفتح الباب كذلك. يعني بأربع طرق رئيسية تقدر تفتح الباب. الآن نجي للقفل الذكي سمارت لوك من الداخل، من داخل البيت. طبعا من داخل البيت تقدر تقفل من هنا 3 أقفال. لاحظ أمان قوي عالي جدا، هذا يدويا. إذا في حال تبي توفر البطارية أو الكهرباء، لأن في بطارية في الداخل تنشحن من USB بالباور بانك أو بأي شيء معين. في طريقة ثانية، القفل تقفل داخليا من هنا، أو هو اوتوماتيك. يعني حتى لو قفلت الباب هو اوتوماتيك، تقدر تحدد في التطبيق إنه يتقفل بعد 5 ثواني، 10 ثواني، 20 ثانية من فتحه، أو إنه يدويا تقفل كذا زي ما قلنا لكم. الخيار الثاني من الزر، لكن هذا الزر ما أفضل إنك تستخدمه، لأنه هذا ياخذ من البطارية استهلاك. يعني يدويا أفضل. يعني من هنا تضغط الزر مثلا هذا كذا يفتح وكذا يقفل. شايف؟ لاحظ كذا فتحه، وكذلك تقدر تقفله من هنا. الآن انقفل، لاحظ. فعندك خيارات. كذلك وقت النوم مثلا، او وقت ان كلكم موجودين في البيت او العائله موجوده في البيت، تستطيعوا تقفلوه تامين داخلي، بحيث انه حتى اي احد من الخارج ما يقدر يفتح لكم اياه، حتى لو عنده الرقم السري او عنده او البصمه، او اي احد من افراد العائله الخارج ما يقدر يدخل عليكم اذا قفلتم كذا. هذا تامين داخلي يسمى للاطفال او زي كذا مثلا، وهكذا. والافضل انه هذا لا تستخدموه في حاله وجود اطفال لحالهم، لا يستخدموا يقفلوا على نفسهم، لانه ما غير جيد. هذا الخيار غير جيد، لان هذا تامين داخلي فقط للي في داخل الشقه. هذا يفضل للكبار او للعائله وقت النوم مثلا، وعارفين انه او ما يبغوا احد يدخل، ما حد عنده بصمه مثلا او عنده رقم سري او غيره من العائله، ما تبونه يدخل عليكم وانتم نايمين مثلا. هذا خيار افضل، او زياده حمايه امان، ولا هو امن اصلا ما في اي مشاكل. والحمايه فيه والتشفير فيه قوي وعالي جدا، لان هذه شركه كانجو، شركه من كبرى الشركات الصينيه في تصنيع هذه الاقفال الذكيه. نوريكم بعد كذا في المقاطع الاخرى كيف طريقه الميزات او المميزات الرئيسيه في التطبيق اللي تستطيع من خلال التحكم في الجهاز هذا او السمارت لوك القفل الذكي. طبعا في حال اقفال الباب نحدد بالتطبيق انه يقفل اوتوماتيك او مانوال يدوي من هذا الزر باستمرار، زر القفل. في حالة الخروج، طبعا في حالة الخروج يقول لي لوك، شوف لاحظ تم اغلاقه، الان مقفول. او من خلال التطبيق الخيار الثاني اللي هو من هذا الزر، نضغط عليه باستمرار هذا الزر ويتم اغلاق القفل الذكي في حال الخروج طبعا. كذلك هذه محتويات الكرتون الرئيسي، هذا شكله، وهذا محتويات الكرتون إذا اشتريتوه أو محتويات المنتج. طبعا هذه اللي هي هنا، هذه الثلاثة يجي معها 3 كروت فتح، كروت ممغنطة أو شرائح ممغنطة تبرمجها بمجرد أنك تنزل التطبيق حقهم، وأضيف لكم الرابط حق التطبيق. يتم عملية البرمجة، تبرمجها هذه الشرائح الممغنطة أو البطاقات بنفس القفل الذكي الخاص بك، لأن كل قفل له شفرة معينة وله تشفير خاص معين، كل قفل مميز عن الآخر. فهذه تبرمجها واحدة لك مثلا، وواحدة لأحد أفراد العائلة، والثالثة الاحتياطية. هذا في حال تفتح من خلال بطاقة،
عندك خيار كذلك بالرقم السري، خيار آخر بالبصمة، خيار آخر بالتطبيق، بالأو تي بي وان تايم باسورد اللي هو رقم سري مؤقت ترسل لمرة واحدة ويستخدم لمرة واحدة، أو تقدر تحدد الرقم السري إلى يوم معين، يومين إلى آخره، في حال عندك ضيف أو في حال أنك تريد أن تؤجر الشقة أو الوحدة السكنية. فهذا ميزات أخرى كثير. يعني من ميزات هذا القفل الذكي سمارت لوك أنه حتى لو ما عندك مفتاح أو ضاع عليك المفتاح، خلاص هذا يغني. كنا أول في الأقفال القديمة إذا ضاع المفتاح أو لابد يكون عندي مفتاح ونسخة أخرى من المفتاح عند أحد أفراد العائلة، لا، هذا يغني عنك هذه المشاكل كلها. وهذه هي إيجابيات القفل الذكي. وتابعونا إن شاء الله، حنطرح لكم مكونات أخرى للبيت الذكي، من الإضاءات الذكية، المكيفات الذكية، كذلك العين السحرية الذكية، في أشياء كثير فسوف نضيفها في هذه السلسلة. هذه هي البداية فقط، أنه نريكم المنتج هذا حق القفل الذكي كيف يعمل في البيوت الذكية. طبعا في حالة أنه مثلا صار حالة طارئة أو انقفل، يعني انتهت البطارية يعني مدتها طويلة جدا، قابلة للشحن بالباور بانك اللي هو منفذ الباور بانك اللي هو البطارية، تقدر تشحنه من خلال شاحن عادي، ما في مشكلة. ففي حالة أنه انتهت البطارية مثلا، عندك المفتاح هذا المفتاح، نسختين منهم موجودة في المنتج مع المنتج. يعني في حالات معينة تقدر تفتح من خلال مفتاح مميز طبعا ومختلف ومدخله سري، ويعني مختلف عن المفاتيح الأخرى، مفتاح طويل من نوع مختلف آخر جدا لا يمكن نسخه. هذا في حالات الطارئة. وكذلك في ميزة في أنه في هذا المنتج، أنه يتميز هذا المنتج أنه في يعني تستطيع الميزة هذا أنه في التطبيق الخاص بهم يعني يظهر لك عمليات الدخول والخروج، يعمل لك سجل، يظهر لك لوج ريكورد، سجل بعمليات الدخول وفتح الباب والخروج، الفتح والقفل. وفي حالة المحاولات أكثر من مرة يعطيك تنبيه إشعار كذلك، يعني تقدر تدخل في التطبيق تشوف كل الإشعارات. فهذه ميزة للأمان والحماية وللمتابعة وإلى آخره. فميزات، يعني هذه هي الميزات، وأتمنى أكون أوجزت. وحوريكم التطبيق الآن كيف الميزات اللي حتفيدنا كثير كذلك في التطبيق المرتبط بالجهاز. هذا هو التطبيق، اسمه TT Lock، موجود في الكتالوج، موجود الرابط حقه نفسه بالضبط. هذا حتى لو تبحث عن نفس الاسم ذا بيظهر لك في الجوجل بلاي ستور حق أجهزة الأندرويد، وكذلك موجود في أجهزة الآيفون في أب ستور، متجر التطبيقات. فتبحث بهذا الاسم TT Lock بيجيك على طول هذا اللي هو رابط أو التطبيق نفسه. التطبيق هذا ممتاز جدا، يعني جدا ممتاز ومريح، في ميزات جدا رائعة جميلة. خلينا نشوفها مع بعض. طيب، هذا هو التطبيق الآن، وهنا تظهر المعلومات حقت البطارية. نعرف أن البطارية 80% الآن، يعني حتى البطارية اللي هي الكاباسيتي حقتها أو السعة تأخذ وقت طويل، يعني وقتها طويل جدا، ما تنتهي بسرعة، قابلة للشحن. هنا يظهر لك انك كيف تقفل الباب وكيف تفتحه من الزر هذا. هنا يعني تبين تقدر تقفل الباب. شوف، لاحظ، تقفل الباب من خلال الزر هذا وتفتح الباب في حالة انك كنت برا. كذلك ضغطة واحدة تفتح الباب، ضغطة مستمرة تغلق الباب، او تغلق الباب بالزر الخارجي كذلك. واذا قربت من الباب نفس الشيء، تقدر تفتح الباب نفس الطريقة. وعندك هنا مثلا الزر هذا، هنا زر الاي كيز او المفاتيح الالكترونية، من خلالها تقدر ترسل ارقام سرية محددة بوقت معين. هذا لاصحاب الشقق اللي بيأجرونها مثلا، او اللي بيعطونها لناس معينة وكذا، وقت معين يعطيك من ستارت تايم اند تايم زي كذا. تحدد الوقت وتحدد اسمها وتحدد الايميل حقه او جواله، وترسل، توصل رسالة نصية او ترسل على ايميله، توصل برقم سري معين. هنا تقدر، هذا طبعا تايم اللي هي مؤقتة بوقت محدد بوقت. هنا بيرمننت اللي هي للأبد، يعني مثلا رقم سري للأبد للمالك او لأحد افراد العائلة، تكتب الاسم هنا ورقم الجوال وتحدد الرقم.
هنا وان تايم باسورد، وان تايم مرة واحدة، هذه تستخدم مرة واحدة، يعني بمجرد انه يدخلها مرة واحدة في اذا دخل البيت من خلال لوحة المفاتيح في السمارت لوك القفل الذكي، خلاص مرة واحدة يتم استخدامها، تتلغي تنحذف، حقت مرة واحدة، حق الضيف مثلا او احد زي الى اخره. هنا مستمرة باستمرار دائما، تحدد validity period او الفترة صلاحيتها كل خميس او كل جمعة او كل سبت او كذا، من الساعة كذا الى كذا الى اخره. فهذه يعني هذه ميزة ايش؟ الارقام السرية. هذه عندك الباس كود نفس الشيء، تعمل رقم سري مثلا، نفس فكرة هذيك ولكن بارقام سرية. هذه طبعا في حالة انك ترسلها لأحد كذلك. هنا عندك الكارد، تقدر تبرمج الكروت من هذا الأيقونة، هذه كاردز، الكروت اللي عندك اللي هي الشرائح الممغنطة أو الكروت اللي تفتح الأبواب. وكذلك هنا فينجر برنت، تحط البصمة من هنا، إذا ضغطت على هذا الزر تروح تبرمج البصمة، يطلب منك انك تروح عند الجهاز وتحط البصمة 3-4 مرات حتى يتم ضبطها وحفظها في الجهاز اللي هنا، والجهاز كذلك اللي في السمارت لوك في داخله. وهنا ريموت، هذه في حالة انه عندك قطعة، اذا انت مثلا قطعة خارجية تباع في المحلات، انك تحطها تضيفها في البيت بحيث انها تعمل ربط للجهاز عن بعد. يعني انت الان تقدر تستخدم الجهاز في داخل حدود الشقة، وفي عند الباب الخارجي قريب منه، يعني حوالي كم متر، امتار قريبة مسافة البلوتوث، لانه هو عن طريق البلوتوث. لكن اذا في حالة انك تستخدمه حتى وانت خارج البيت مثلا لاصحاب تأجير الشقق وكذا، هذا ايش؟ تضيفون قطعة وتسوون عملية ريموت من هنا، بحيث انك تقدر ايش؟ ترسل الارقام السرية والاشياء هذه الى اخره، وعن بعد وتتابع وتشوف الريكوردز حقتها اول باول. وفي نفس الوقت يعني حتى الارقام السرية تقدر تسويها بدون ما تحتاج الى قطعة الريموت هذه في حالة انك كنت بعيد جدا وتبى تتابع الدخول والخروج ومن دخل ومن خرج في الريكورد، اللي هي هذه قائمة الريكورد. لكن في حالة انها ما هي موجودة، حتى اذا وصلت مثلا البيت او اقتربت من الباب، هو يتم عملية تزامن، يتم التزامن تلقائيا وتظهر المعلومات كلها. فالآن ظهر عندي انه ايش؟ وقت الدخول، انا طبعا دخلت اليوم، وهنا وقت الدخول رقم احد افراد العائلة، ونفس الشيء هنا. فيظهر ايش؟ المعلومات كاملة بالتفصيل، من دخل ومن خرج، والمحاولات الخاطئة اذا ادخل رقم سري غلط او حط البصمة الى اخره، وكلها تظهر هنا المعلومات. وهذا هو التطبيق. ان شاء الله اكون افدتكم، الله يعطيكم العافية. طبعا تقدر تضيف وتبرمج التطبيق بنفس الخطوات الموجودة في الكتالوج المرفق في العبوة في المنتج. وإذا بتطلبوا مثلا، أنا طبعا تقدروا تطلبوا من الموقع تيرا دورز، اللي هم الوكلاء في السعودية لشركة اللي هي الأقفال الذكية اللي اسمها كانجو. فهذا هو الوكيل حقها، وتقدر تدخل الموقع. أنا بضيف الروابط جميعا، روابط التطبيق وروابط طلب المنتج، وموقع المحل اللي يبيع المنتج أو القفل الذكي في الروابط أدناه في الوصف الفيديو. وإذا رحتم للمحل مثلا قولوا له من طرف فيصل السبيعي اللي مسوي الإعلان، ووروه الرابط حق اليوتيوب، بيعمل لكم خصم خاص إن شاء الله. وإن شاء الله تابعونا، لأنه أنا بأضيف كذلك، هذه بداية طبعا، بأضيف الأجهزة الإلكترونية الأخرى، الأجهزة الذكية، إنها إحدى مكونات البيت الذكي، والمكونات الأساسية كذلك اللي هي مثلا أليكسا أمازون من شركة أمازون. وكذلك كيف يتم ربطها، عشان أنا تكلمت قلت أمازون تكلمت فيها وكذلك أليكسا ستوب، وكذلك الأجهزة اللي هي المكيفات الذكية، التلفزيون الذكي،
بيب هول أو العين السحرية الذكية والجرس الذكي، وكذلك الديش واشر الذكية اللي هي غسالة الصحون الذكية وغسالة الملابس الذكية، وأي شيء يعني يكون موجود في مجال البيت الذكي إن شاء الله بنطرحه في هذه السلسلة. حتكون هذه سلسلة متكاملة، سلسلة إن شاء الله متكاملة. إحنا بدأنا من إيش؟ بدأنا من القفل الذكي من بداية البيت، من بداية البيت بدأنا بالقفل الذكي من خارج البيت حتى يكون الترتيب يعني بالطريقة الصحيحة، ونبدأ بعد كذا بجميع الأشياء الموجودة. فإن شاء الله تابعونا في هذه السلسلة، سلسلة مكونات البيت الذكي. حنضيف كل الأشياء وكل ما يكون جديد في عالم البيت الذكي السمارت هوم بإذن الله إن شاء الله. تابعونا، وشكرا وآسف على الإطالة.